السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده بقى جايبه لكم تخفيضات لولو هايبر ماركت لهذا الاسبوع، وتبدأ من 28/10 ل 3/11. وما تنسونيش بقى في اللايك بتاعكم الجميل وشير كتير، واللي لسه مشتركش في القناة يشترك علشان يوصل لكم كل جديد. وبنوعدكم الفترة الجاية هننزل لكم حاجات هتعجبكم جدا بإذن الله.